من الحاجات اللي بتستفزني جدا هي فهم الشباب الخاطئ عن الصحبة الصالحة. يعني مثلا اول ما اشوف فيديو للشباب دي اللهم بارك يعني وما بتكلمش عنهم طبعا، او اشوف اي صورة ليهم وبخش على التعليقات بشوف حاجة اخر استفزاز من الشباب ومن البنات. الشباب اللي عمالة تتمنى امنيات كتير ان هي تبقى وسط الصحبة دي، الشباب اللي عمالة تقول نفسي اقعد معاكم مش هعمل صوت، الشباب اللي وصلت ان هي بتعمل صور بالفوتوشوب وتحط صورهم جوه الصحبة دي على اساس ان هم مش عارفين يعملوا اي صحبة صالحة، على اساس ان هم مش عارفين يعيشوا من غير الصحبة الصالحة. انا مش فاهم انت عقليتك ايه؟ هي لا صحبه صالحه لا امشي في طريق وحش؟ هي انت عندك كده ان الصحبه الصالحه مكونه من 15 20 واحد، غير كده مش هبقى كويس؟ وانت كل شويه في التعليقات اتمنى ان انا اتجوز واحد زيكم، اتمنى ان زوجي يكون معاكم، اتمنى ان انا اخد واحد منكم. معلش انت المفروض حيائك مش مخليك اصلا انك تغض بصرك، حيائك مخليك ان انت ما تبصلهمش اصلا. فوقت ما تتمنى في قلبك، ما تتمنيش على التعليقات. انا استفدت ايه لما اشوفك وانت عماله تعلق انا نفسي زوجي يبقى معاكم؟ انا فهمتش. انا عايز اهم حاجه بس دلوقتي ان انت تفهموا مفهوم الصحبه الصالحه. مفهوم الصحبه الصالحه مش ال 15 20 واحد اللي بنلف في مصر كل 5 دقايق، مش ال 15 20 واحد اللي فاضيين 24 ساعه قاعدين على القهوه او قاعدين في كافيه. مش ده الصاحب الصالح. الصاحب الصالح بجد ان اول ما يشوفك بتنحرف عن طريق ربنا سبحانه وتعالى تلاقيه ماسكك من ايدك كده ويحطك على طريق ربنا سبحانه وتعالى. الصاحب الصالح ان ممكن يقطعك بس عشان ضيعت فرض، عشان ما صليتش العصر، عشان ضيعت قيام الليل، عشان الفجر ما نزلتش تصليه حاضر. هو ده الصاحب الصالح. الصاحب الصالح ان لما تمشي معاه مره واثنين وثلاثه بتحس بتغير ملحوظ في لسانك وفي كلامك، وتحس بتغير ملحوظ في هيئتك كلبس وهيئتك ككل حاجه. ونصيحه يا صاحبي، ما تحاولش تدور على الصحبه الصالحه بره الحيز بتاعك. يعني بره الحيز بتاعك يعني بره القريه بتاعتك، بره المحافظه بتاعتك، عشان هتغلاك. انا دلوقتي اتعرفت عند صحابي ياما من مصر ومن جميع الدول العربيه. طب انا استفدت ايه؟ لا، انا عايز صاحب يكون معايا، صاحب لما انا افكر ابعد عن ربنا سبحانه وتعالى الاقيه ماسكني كده اهو حاططني على باب ربنا سبحانه وتعالى بيقول لي هو ده طريقك، هو ده بجد الصاحب الصالح. طب انا دلوقتي في رسائل كتير بتجيلي بتقول لي انا مش عارف اعمل صحبه صالحه ومش عارف اجمع صحبه صالحه. هقول لك ان بعدك بس عن الصحبه السيئه هو في حد ذاته كافي. مش لازم يبقى عندك صحبه صالحه مكونه من 15 20 واحد، مش لازم عشان بس تقرب من ربنا سبحانه وتعالى يبقى لازم يبقى في واحد في ايدك كده بيقول لك قرب. لا، انت ممكن تستانس بالله سبحانه وتعالى وربنا سبحانه وتعالى هيكفيك، وانت بتخلو بنفسك كتير مع ربنا سبحانه وتعالى هيكفيك عن الصحبه الصالحه خالص. وطبعا بفكرك ما هي الا دنيا فانيه والموعد الجنه. في الجنه بقى هتلاقي الرسول صلى الله عليه وسلم، في الجنه هتلاقي الصحابه رضوان الله عليهم، وهتصاحب زي ما انت عايز، هتقعد مع كل الناس اللي انت بتحبهم. يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب في التراب.